أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، برحب بيكم في فقرة جديدة من برنامج روشيتا. النهاردة مع كونجستال الأشكال الدوائية، في منه شراب للأطفال، في منه تابلتس للكبار. الناس اللي بتسأل عن السعر، كونجستال طبعا سعر الشراب 10 جنيهات ونص، التابلتس 20 تابلتس شريطين ب 19 جنيه 75 قرش. طبعا عارفين أقراص كونجستال واحد من الأدوية الشهيرة جدا، سواء كان شراب أو تابلس، اللي بيتم وصفها من قبل الطبيب او الصيدلي في علاج نزلات البرد، لانه بيحتوي على مجموعه متميزه من المواد الفعاله. عندنا الباراسيتامول، وعندنا الكلوفينارمين والسيدوفيدرين هيدروكرايد، ودي تركيبه فعاله بتخفف من اعراض البرد والرشح وارتفاع درجه الحراره واحتقان الانف. لو جاي اتكلم عن اهم دواعي استخدام كونجستال، اعزائي ومشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه، يتم وصفه في علاج اعراض نزلات البرد والانفلونزا. بيستخدم ايضا في حالات العطس وسيلان الانف، بيستعمل في حالات إلماع العينين، وبيزيل الاحتقان كونجستال، وبيعالج الانفلونزا، وبيعالج الحمى وحمى القش، بيزيل الالام الناتجه عن ارتفاع ضغط الجيوب الانفيه، بيخفف ويجفف الانف والصدر من السوائل. ايضا بيعالج الاعراض المرتبطه بحمى القش، بيعالج الاعراض المرتبطه ايضا الحساسيه او الحساسيات المختلفه في الجسم، بيعالج الصداع كاحد اعراض حمى القش او نزلات البرد او الحساسيات المختلفه، بيزيل الام الجيوب الانفيه، وبيعالج الحكه في الانف او الحلق. وفي جميع هذه الحالات طبعا لا يتم استخدامه الا تحت اشراف الطبيب، وبيعالج احتقان الجيوب الانفيه. طبعا احنا عارفين ان كونجستال بيوصف في علاج الزكام والانفلونزا. احنا عارفين ان الزكام والانفلونزا ده عباره عن مرض بيتسبب في حدوث فيروس، وبتكون اعراضه عباره عن رشح وعطس واحتقان بالانف. النهارده جبنا لكم كونجستال اقراص وشراب بيحسن وبيقضي على هذه الاعراض بما يحتويه من مكونات تعمل كمضاد للاحتقان والحكه. عندنا زي ما قلنا لحضراتكم كونجستال بيستخدم لعلاج نزلات البرد والانفلونزا. عندنا ماده الباراسيتامول بتحتوي على 650 مللي جرام من الباراسيتامول في كل قرص. كمان عندنا كلوفينارمين مليات 4 مللي جرام، وعندنا سيدوفيرين هيدروكلوريد 60 مللي جرام. دواء كونجستال للبرد والانفلونزا زي ما قلنا لحضراتكم متوفر كونجستال على هيئه اقراص وشراب. بيحتوي كونجستال على ثلاثيه من المكونات اللي بتعالج اعراض البرد والانفلونزا، زي ما قلنا لحضراتكم اقراص وشراب. لكن في اعراض جانبيه، اي دواء بيكون له اعراض جانبيه. الاعراض الجانبيه طبعا للكونجستال ممكن شعور بنعاس، جفاف بالفم، عدم وضوح الرؤيه، امساك او اسهال، صعوبه في التبول، شعور بالغثيان، وفي الام بالمعده. هل في مانع استخدام؟ في مانع استخدام بيمنع استخدامه الناس اللي عندهم حساسيه من مكونات الدواء، الناس اللي بيعانوا من ارتفاع ضغط الدم وامراض القلب بيمنع استخدامه، الحوامل والمرضعات، مرض الالتهاب الرئوي والازمه، الاشخاص اللي بيعانوا من زياده ضغط العين او الجلوكاما، المرضى المصابون بقرحه المعده والامعاء، المرضى المصابون طبعا بالبروستاتا والمثانه. تابعونا على قناه شمس العالم الذهبيه. كنا في رحله علميه معكم، بالسال الحقيقه افضل ليك وليا.